حجازي. نحن من سكان الشياح، الضاحية الجنوبية، شارع مارون مسك. كنا نايمين بقلب بيتنا نحن الساعة 6:30 بنفيق على صوت انفجار كثير كبير. قمنا مثل المجانين والخوت وشفنا المنظر الرهيب الفظيع. وجه الجيش وعملوا كشف، فبين انه في صاروخ 107 مضروب من عندنا، وتبنى هذا الصاروخ حسب وكالات الانباء انه الجيش الحر ضارب بناه. حب نقول نحن انه هن اذا فكروا انه الاحتلال يحطمونا معنوياتنا ويخوفونا، لا بالعكس، هذا الشيء بيقوينا، بيرفع معنوياتنا وبيخلينا نتثبت بقيادة السيد حسن أكثر وأكثر. لمعلومات الجميع ويكون علم للجميع، نحن ورا السيد حسن طالما في بحياتنا بجسمنا دم عم يمشي، نعم، في نبض عم ينبض، نعم. ولو مات كل اللي بالبيت، اولادنا يلي ورانا بده يقولوا فدا السيد حسن وفدا اجره السيد حسن، لانه انسان ما بقى تجيب مثله مرة، انسان وفي اكثر من هيك ما بقى يلاقوا، انسان مخلص اكثر من هيك ما بقى يلاقوا، انسان صادق اكثر من هيك ما بقى يلاقوا. هذا اذا قال اوف موجوع يعني عم بقول انه موجوع، اذا قال انا عم ما بعمل لمصلحة الوطن ففعلا عم يعمل لمصلحة الوطن. وهن هون الناس ما بدهم واحد هيك، بدهم واحد تاخذه امريكا وتجيبه مثل ما بدها. هو صعب ومن المستحيل، مش من المستحيل، من سابع المستحيلات انه يجي يكون حجر دامة بإيد حدا. هو قائد نفسه، سيد نفسه، سيد عصره، سيد العصور كلها على مدى ليوم الدين.